بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. أبو العباس أحمد نووية أري مستعين كنيوي أبو العباس في أحمد نووي بيه كوري معتصم بيه بن الراشد معتصم كوري الراشد وهو أبا أخو المتوكل بري متوكله. ولد في الدنيا سنة 21 و200 سال دوسود بيستيا كده وأمه ولد اسمه مخارق وكان مليحا. أري مستعين مروي كرمبو أبيض سبيبو بوجه أثر الجدارية سرچاوي أثر خوريان هبو ألسغو بهلتك بو ولما مات المنتصر وقت المنتصر مر اجتمع القواد أسكر توب يعني أردي وتشاور الشراكر وقالوا قوتن متى وليتم أحدا من ولد متوكل وشوخ بخنا باشا يك جولد متوكل لا يبقى منا باقية كسمة باقي نامن يعني هم عسكري ناكم برو ذريته متوكل نبا باشا فقالوا أنا قلت ما لها كيش خلافت فقالوا أنا قلت ما لها نينش خلافت إلى أحمد بن معتصم أنجح مستعين بچه أي بخليفة أري ولد وسازنا همش زار كوري سيداي ما فبايعه مستعين ربيعات كرن ولو 28 سنة أو خجي 20 سالي بو واستمر إلى أول سنة 51 خلافته دوام كر حطاني بينجي ويكون يعني دسود بينجي ويكون فتنكر له الأتراك حلال وسن تركا خجرة تكرن أو كرن جزدي جاسوسي كرن لما زمانك قتل أوي كش كي كش لما قتل واسف وبغى فتنكر له الأتراك تركاخ تشكر جرى جاسوسي كرن لما زمانك قتل كش مستعين كي كش واسفان وبغى وقتا قوانا كشتن أري تركا رابو جاسوسي كرن ونفا سرقون كر باغرة تركية تركا تشكر جرى جاسوسي كرن كتش بكن ويبوكجن شواخشي لما زمان قتل كش مستعين واسفان وبغى واسف بغى كشت ونفى سرقون كر باغرة تركية الذي فتك بالمتوكل باغرة تركية كتشكر متوكل دا كشتني أواي سرقون كر ولم يكن دا نبو للمستعين مستعيرة مع واسف وبغى دقال واسف بغى أمرن واسف بغى دا باشا دقال وان حر دا بو يصير دقال وتأمرك نما حتى قيل في ذلك حقيو دها تقوتني خليفة في قفصا كو مستعين خليفة كيت قفص دا أري بين واسف وبغى أورتا واسف بغى دا يقول دبيجة باشا ما قال ما يكتبجن واسف بغى لو جيرا كما تقول الببغا چا تيري باباغان دنگي مروان دگره عادت که دنگي مروان پاشاش دیگه لوان هر واسف بغای ترک بیا مینا تيري باباغان ولما تنكر لولا تراكو زمان تركا جي نفرتي كر خافت ترسيا وانحدر من سامرا الى بغداد نازل بوش سامرا چو بغداد فارسلوا تركا شاندن اليه بالويفا يعتذرون عذر خصن ويخدعون له جرى تواضع كرن بالسياسات ويسألونه الرجوع قلت ورا جماديسا فهمتنا ما نبونهات فقصدوا الحبسة تركا قصد حبسة ويكرن وأخرجوا درخستن المعتز بالله درخستن وبايعوا معتز بيعات كرن وخلعوا المستعين أو سياسات كده داس تركا رابو تشكرن مستعين خلع كرن ثم جهز المعتز كوري متوكل بو أو التدبير ديد جيشا عسكري كثيفا بير لمحاربة المستعين بو حرب أبيخو واستعد أهل بغداد للقتال. أهل بغداد آليكاري مستعين كر وحاضر كنش حربيرا مع المستعين ديگر آليكاريا مستعين فوقعت بينما وقعات ورطان دا حربك چبو ودام القتال أشفران حربي دام كر چند ماه وكسر قتلو كشتن پر بو وغلت أسعارو أشياء چبو بقيمتي بو وعزم البلاء بلاء مازن بو وانحل أمر المستعين هفدا كات فسعوا تركا سعي كرن في الصلح على خلق المستعين صلح سر خلق المستعين دان خلق كرني وقام في ذلك إسماعيل القاضي حق في الصلح دا إسماعيل القاضي ربو وغيره بشروط مؤكدة هنا شرط جشلي آني هاتن فخلع المستعين نفسه خلق كر في أول السنة 52
أول سالة دوسد بينجي ودوديادا ويشهد عليه القضاة أري شهاد قرت أوي إسماعيلي سر خلعوي قاضي وغيرهم غير قاضيان وأحضر إلى واسط أو ناظر بو شو واسطة مستعين شو واسطة فأقام بياد واسطة دما 9 أشهر 9 مهان محبوسا حبسكري موكلا به أمير أسكر أمير خصوصا بكشيجرا ثم رد كني إلى ساموراديس أن ساموراي وأرسل معتز شان إلى أحمد بن طولون والأحمد طولون نافي بناموس بنا بخش بناموس بنا أن يذهب إلى المستعين وهرجع مستعين فيقتله وجبوكجه فقال وش قلت والله لا أقتلوا أولاد الخلفاء وز أولاد الخلفاء ناكجم فندب له سعيد الحاجب كشتنا ويرا استثارك سعيد حاجب فذبحه ربوي شرجكر ثالث شوال من السنة عين 2 سال بينجي دوديادا سسيمها شوال دا ويشرجكر ولو 31 سنة باشا جو شاغي 33 سالي بو وكان اخباريا فاضل كان دو باشا اخباريا مروه كي خبرچي بو فاضلا قنج بو اديبا ادبلي بو وهو علومن احدى سلب سلكام لاسعتي اولان كسي خلچكي فرا دا ايجاد كرني فجعل اردا گران برايا خلچكا نحو 3 اشبان خاص 3 بهستان وصغر القلانسة كولوس بچوب كرن وكانت قبل طوالا بريودا كولوس دريج بون مات في ايام من العالم رئيس امرنا زماني ودا عبد بن حميد وابو الطاهر بن سرح والحارس بن مسكين والبازي المقري بازي حافظ بي وابو حاتم السجستاني والجاحظ واخرون هناك دندا جزاك الله خيرا كثيرا نفهم بينا